سلام على آل ياسين. السلام عليك يا داعي الله ورباني آيات. السلام عليك يا باب الله وديان دين. السلام عليك يا خليفة الله وناصر الحق. السلام عليك يا حجة الله ودليل إرادته. السلام عليك يا تالي كتاب الله وترجمانه. السلام عليك في آناء ليلك وأطراف نهارك. السلام عليك يا بقية الله في أرضه. السلام عليك يا ميثاق الله الذي أخذه ووكله. السلام عليك يا وعد الله الذي ضمنه. السلام عليك أيها العلم المنصور والعلم المسموع والغار والرحمة الواسعة وعدا غير مكذوب.